الله أكبر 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 أشهد أن لا إله إلا الله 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 أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الصلاة حي على الفلاح حي على حي الفلاح على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة للذي واتبر وارزقنا شفاعة يوم القيامة وإنك لا تخلف الميعاد। इनको ठीक पड़ेगी।